من في الهدى يبقى بالذكر لن يشقى، فاقرأ لكي ترقى في جنة الرحمن. من في الهدى يبقى بالذكر لن يشقى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أيها الإخوة والأحبة مع قبس جديد من نور القرآن العظيم. اسمحوا لنا إخواني وأخواتي أن تكون هذه الحلقة والتي تليها مخصصتان لما نراه اليوم من شح الأمطار والخشية من انتهاء المخزون الأرضي للمياه. فبعض الدول تذكر أن مخزونها يكفي ل3 أشهر فقط، وبعضها يتكلم عن أقل من ذلك. وإن بقي هذا الانحباس للمطر فإن البلاد معرضة للجفاف، جفاف يهلك الحرث والنسل. والسؤال أيها الإخوة، لماذا انقطع المطر من السماء؟ ومن هو الذي بيده أن يعطي وأن يمنع؟ اسمعوا إلى هذا السؤال من الحق تبارك وتعالى، وأتمنى أن يكون الجواب من عندكم، أي أن نجيب ربنا تبارك وتعالى عن هذا السؤال، ولكن من هنا من أعماق القلب. يقول الحق تبارك وتعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر. جواب المشركين كان بالأمس أنهم قالوا الله، فقال الحق تبارك وتعالى: فسيقولون الله، فقل أفلا تتقون؟ فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. ويقول لنا ربنا تبارك وتعالى: افتحوا آذان القلوب إخواني، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. أي ما يفتح الله للناس من رزق ومطر وصحة وعلم فلا أحد يقدر أن يمسك هذه الرحمة، وما يمسك منها سبحانه فلا أحد يستطيع أن يرسلها أبدا، وهو سبحانه العزيز القاهر لكل شيء، والحكيم الذي يرسل الرحمة ويمسكها وفق حكمته سبحانه وتعالى. ترى ما هو سبب انقطاع الغيث اليوم؟ أيها السادة، إنه ظلم الإنسان منا لنفسه، إنه ظلم الإنسان منا للآخرين. يقول ربنا تبارك وتعالى: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة، ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. لماذا انقطع الغيث من السماء؟ اسمعوا أيها السادة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه وأرضاه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معاشر المهاجرين، 5 خصال إن ابتليتم بهن ونزلن بكم وأعوذ بالله أن تدركوهن. نعم، لم يدركها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن 5 خصال إن ابتليتم بهن ونزلن بكم وأعوذ بالله أن تدركوهن. 1، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. والسؤال:
هل انتشرت الفاحشة؟ وهل جاهرنا بها؟ وهل فشل اليوم الطاعون الذي لا يفرق بين كبير ولا صغير؟ اللهم يا رب إنا نسألك عفوك. قال: ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان. هل يجور علينا اليوم سلاطين الأرض بل شذاذ الآفاق في هذه الأرض؟ قال: ولم يمنعوا زكاة أموالهم، وركزوا فيها، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. هل تعلمون يا معاشر المسلمين أن زكاة أموال المسلمين تكفي لكي لا نحتاج أحدا من غير المسلمين؟ ترى هل ندفع زكاة أموالنا يا أصحاب النصاب من المسلمين، أم أننا نتحايل عليها من خلال جمعيات ومؤسسات تعمل على تبييض الأموال من أجل أن لا نعطي الله تبارك وتعالى حقه في يتيم أو فقير أو مسكين أو أرملة؟ قال: ولا نقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط عليهم عدوا من غيرهم فيأخذوا بعض ما في أيديهم. انظروا اليوم إلى عواصم المسلمين من دمشق إلى بغداد، إلى أولى القبلتين، إلى المسجد الأقصى، كيف استبيحت، فسكتنا عنها بالأمس، فاستبيحت بعدها كل عواصم المسلمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله إلا جعل بأسهم بينهم. انتهى الحديث الذي أخرجه ابن ماجة والحاكم والطبراني في الأوسط. يوما إخواني، وزير يسأل الرشيد وقد أصابه العطش وطلب كأس ماء، فقال الوزير: يا أمير المؤمنين، بكم تشتري كأس الماء هذا لو منعت منك؟ قال: أشتريها بنصف ملكي. قال: فماذا لو منعت من إخراجها؟ قال: أشتريها بنصف ملك الآخر. قال الوزير: يا أمير المؤمنين، أف لملك لا يساوي شربة ماء إدخالها وإخراجها. إخواني، نحن اليوم بحاجة إلى قطر السماء، وقطر السماء لا ينزل بنفسه، إنما ينزل بأمر الجليل تبارك وتعالى. تعالوا اليوم لنعلن توبة بين يدي ربنا تبارك وتعالى، عل الله تبارك وتعالى أن يسقي الحرث وأن يسقي العباد وأن يغيث البلاد، إنه ولي ذلك ومولاه. وصلى الله على نبينا محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. من في الهدى يبقى بالذكر لن يشقى، فاقرأ لكي ترقى في جنة الرحمن. من في الهدى يبقى بالذكر لن يشقى.